كل الناس اللي متابعة الموضوع بتاعنا من أوله، الفيديو ده مهم جدا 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 ليكوا. ولو أول مرة برضو بتشوفونا فالفيديو ده مهم ليكوا، اتفرجوا عليه كويس وارجعوا للفيديوهات اللي فاتت. الفيديو ده كل كلمة اتقالت فيه فعلا فعلا فهمتني وهتفهمكوا كتير. يا ريت يا ريت يا ريت تدعمونا باللايك، تشتركوا في القناة لو أول مرة بتشوفونا هنا، وتعملوا شير. دلوقتي احنا كنا مستنيين ولاء، وولاء جت. هي سلمت علينا عادي ودخلت عادي خالص. هي تقريبا مش فاكرة ايه اللي حصل، او بتستهبل يعني. بصراحة ما تزعلش مني. عادي، من حقك يعني كده. احنا بقالنا عايشين كده شهرين او شهر ونص في كذا موضوع، لحد ما هي جت. هي واخوها. هو محمد فين؟ محمد تعبان. تعبان فين يعني؟ مسافرين مش قاعدين هنا. مسافرين؟ مسافرين فين يعني؟ مش لازم تعرف. ايوه، ما انت عرفيني بقى. يعني انت دلوقتي جايه بتقولي لي في حاجات انت فاهمها غلط ماشي، انا جايه افهمك مش جايه اقول لك هو مكانه فين. طيب احنا المكان الاولاني اتقفل. تعرفي الحكايه دي ولا تعرفهاش؟ في واحد شيخ كلمني وقال لي لازم تقفل المكان. لا، ده مش الموضوع اساسا. مش في الموضوع. مش ايه؟ مش في الموضوع معانا. يعني ده ممكن يكون بينصب عليك. بينصب عليا؟ ما هو قال لي حاجات عنكم حقيقية. بينصب عليا ازاي؟ دجال او حاجه، بس مش تبع الموضوع. طب انت ايه الحاجات اللي انت عايزه تقوليها؟ الحاجه دي انا هقول لك ان كانت محمد كان خاطب بنت. محمد كان خاطب بنت. وجت وكده، جت عندنا كذا مره. انا اسف معلش. محمد اخوكي حتى عليا ان باباها من المغرب. الموضوع ان محمد كان خاطب بنت. باباها من المغرب ومامتها مصريه. مامتها مصريه. ماشي. ايه علاقه ده بقى بالمواضيع دي؟ العلاقه بيها ان هي كانت بتيجي عندنا بعد ما جت عندنا كذا مره. كانت بتحصل حاجات غريبه في البيت عندنا، اغرب من اللي انا شفته معاها. فانا بصراحه مش متابعه، يعني ما اعرفش ايه اللي حصل اساسا مع هي. مش متابعه ده كله اساسا. مش متابعه حاجه ما تعرفيش؟ لا، ما اعرفش اي حاجه. بس انا جايه اقول لك ان انت ما تعرفيش ازاي تحذر من الامان. يعني ايه ما تعرفيش ويعني ايه ما احذر من الامان؟ دي جايه تشتغليني صح؟ لا، مش جايه اشتغل. امال ايه يعني؟ انا عارفه المكان اللي هي حاطه فيها الحاجه اللي ده فيه. اماني دفنا لي حاجه؟ دفنا لي انا؟ لا، امال دفنا حاجات بينا. لا معلش انا تهت. انت دلوقتي بتقولي لي محمد اخويا خاطب بنت. البنت دي ابوها من المغرب وامها من مصريه. ايوه. ايه علاقه ده بقى؟ هقول لك العلاقه ان اماني لسه بتتواصل معاها لحد دلوقتي. لحد دلوقتي هي بتكلمها. يعني هو اخوكي ما اتجوزهاش؟ لا، سابها. وسابها ليه بقى؟ لما عرف ان هي اللي قتلها. يعني هما ليهم في السحر والحاجات دي؟ تمام. فاماني تبعها. اماني تبعها؟ وهي اكيد عملت ان هي بتخاف علينا وجايه لكم اللي هي عايزه تحل. يعني ايه تبعها معلش؟ هي بتعمل شغل ان هي بتخاف علينا ومش بتخاف عليها هي اماني. ايوه، ازاي وانا حارق عفريت كمان على اماني؟ لا ازاي؟ ده كل ده هي عارفاه. يعني انت عايز تفهميني ان اماني هي اللي عامله الموضوع ده كله؟ اماني هي اللي عامله ده كله. ازاي بقى؟ ازاي هتتاكد لما انا اوديك المكان؟ المكان ايه؟ في ايه بقى؟ مكان هي دافنه فيه حاجه. طب وما اضمن منين انت ما بتكذبيش وبتعملي حوار؟ انت مش مصدق ليه؟ الحاجه المصلحه. مش مصدق يا اوريكي. طب احنا ممكن نقفل 10 دقايق اوريكي انا مش مصدق ليه. اوريكي فيديوهات انت فيها واوريكي انت كنت بتعملي ايه. انا فيها؟
وهوريك انا كنت عامل ازاي ومتبهدل ازاي بسببك وبسبب محمد. واماني كانت واقفه معانا. فمنين بقى انت بتقولي اماني؟ لا اماني اكيد بتبين ان هي واقفه معانا مثلا وبتخاف علينا وبتحبنا، بس اماني مش بتعمل ده كله. يعني هي هتبدل ايه البنت اللي انت بتقولي عليها دي عشان هي اذيه اماني. اذيها ازاي بقى؟ اذيها. طب والبنت المؤذيه دي انتوا لسه يعني لسه مش فايقين الموضوع ده غير اليومين دول؟ ومحمد اخويا تعبان بسبب كده. طب وانت ايه اللي جابك بقى النهارده؟ ما عشان تشوف حل. عشان انا اشوف حل برضه. وانا هفضل طول حياتي انا احل لكم انتوا بس. انت بتساعد الناس. ايوه ماشي، ما انا بساعد. انا الاستوديو بتاعي اتقفل بسببكم. لا مش بسببنا. امال بسبب مين؟ بسبب الطاقية. ما هي الطاقية دي ما جايبكم انتوا، انا كنت اعرف طواقي. ماشي، ما احنا جينا عشان نساعدك. انتوا بتساعدوني بحاجه ما ينفعش تساعدوني بيها، دي حاجه مؤذيه، دي للاذى مش للمساعده. وبعدين انا عايز افهم منين بقى. بصي انا وقعتك في الكلام اهو. انت منين؟ انت بتقولي اماني هي السبب وانت اللي كنت جايين تساعدوني بالطاقيه، يعني الطاقيه معرفتكم انتوا مش معرفه اماني. لا دي تبع البنت. يعني الطاقيه تبع البنت. طب وهي البنت دي فين؟ يعني انا اروح لها اوصل لها ازاي؟ لا مش هينفع توصل لها. مجنيه؟ ايه؟ جنيه؟ مش هينفع توصل لها. مش هينفع تروح لها. ماشي، ما انت كده انت لو عايزه تساعديني. طب وبعدين ما هي اذياني فعلا. ما انا دلوقتي انت بتقولي الشيخ ده ملوش دعوه بالموضوع، وبتقولي ان اماني هي السبب، وان البنت اللي كانت خطيبه محمد هي اللي عامله اصلا كل ده من الاساس. عشان طب هي عملت كل ده ليه؟ يعني انا مش فاهم. هو محمد اخوك سابها فهي قررت تعمل كده؟ طيب لو محمد سابها ازاي بقى انتوا جيتولي ومعاكوا الطاقيه؟ ما كانش لسه سابها؟ ماشي، ما انا بقول لك ان هي كانت اذيانه بس مش سايبه محمد في حاله. هو تعبان لحد دلوقتي. بس انا جايه بقول لك ما تصابش في امان. هو انت متاكده ان انت كويسه؟ يعني ما بتشتغلينيش؟ لا انت مش عايز حل للموضوع؟ انا مش عايز مشاكل. انا بقول لك انا عارفه المكان. فين بقى المكان؟ ماشي. لا قولي لي وانا هروح لوحدي. لا ما ينفعش. ما ينفعش ليه؟ ما عشان انا عارفه المكان كله. وانت قاعده فين اصلا دلوقتي؟ يعني انت ما بتشوفيش اماني ولا هي بتشوفك، ولا انت قاعده انت ومحمد لوحدكم؟ مسافرين انا. مسافرين بقى فين؟ عالم الجن. لا مش في عالم الجن. امال؟ انت ليه مش مصدقني برضه؟ ما انا مش مصدقك عشان انا شفت بلاوي منك. ماشي، ما انا كنت مأذية. لو انت شفت بلاوي بيني انا كنت مأذية فكان غصب عني. فانا فعلا لما بعدت عن اماني لقيت نفسي كويسة، بس محمد لسه تعبان. فانا بقول لك خلي بالك من اماني. اخلي بالي بقى اعمل ايه؟ يعني ما تقولهاش انت فين، ما تقولهاش تعالي، ما تقولهاش. لا هي ما كلمتنيش خالص. ما طبيعي، يمكن بتشوف لك طريقة بقى تخش لك بيها. بتشوف لي طريقة تخش لي بيها. طب انا دلوقتي لو عايز انا اصدقك اعمل ايه؟ هوديك المكان عشان تصدق. طب والمكان ده فيه ايه؟ انت مش مصدق. لا المكان ده فيه في حاجة مدفونة يعني؟ حاجة مدفونة من سحر؟ ايوه. طب ازاي هنفك السحر ده والسحر ده تبع الطاقية؟ طب ما انا هقول لك. طب ما طالما انت عارفة ما كنت تفيد اخوك. طب ما لازم حد يساعدني، ما ينفعش اروح لوحدي عشان ممكن اتأذي تاني. انت عايز حل؟
انا هحل الحل بتاعك وانت حل لي الحل بتاعك. يا ولاء انا تعبت. انت دلوقتي احنا كان عندنا مكان وشغال وبصي، والدنيا كانت ماشيه كويس وعمالين نزق فيها. دلوقتي احنا قفلنا. فانت بس افهمي عشان محدش برضو يعني ما تفهمنيش غلط. بس انا بقول لك انا ما كانش ليا في الموضوع ده، هي كانت مكالمه بتجيني وانا مش عارف بتجيني منين، وانتوا ظهرتوا المكالمه بقتش تيجي وبقت الدنيا تتشقلب. ما هو يمكن الشيخ ده هو اللي اشتغل. الشيخ ده انا ما اعرفوش غير لما الفيديوهات بتاعتكم نزلت، كلمني وقال لي انا معايا حل وما اعرفش ايه. قلت له طب قول لي يا عم الحل. قال لي على الملح، وفعلا جاب معاكم نتيجه. ملح جاب معانا نتيجة. انت فاقده الذاكره. حضرتك كنت بتظهري في المكان عندي اكتر ما بتظهري في بيتكم. ايه اظهر عندك ليه يعني؟ انا معايا مفتاح يعني عشان ادخل لك منه؟ لا مش معاكي مفتاح بس. ماشي، مش يمكن حد شبهي جه وعندك وفضل يزاولك وكده؟ لا ده انت ما ليه زودنيش مش بس. مصدقني؟ لا اذاني، ما زودنيش. هي اختي. هو انت ليه شاكك فيا ومش شاكك في اماني؟ عشان اماني انا اللي فاكك اللي ليه عليها انت مش بايدي. بتعمل حاجات غريبه؟ هي مره واحده. مره واحده بس. ماشي، ما هي لازم تبين ان هي كويسه. وعلى فكره بقى اماني هي البنت دي تبعها، هي تعرف اماني، كانت صاحبتها وهي اللي جايباها لمحمد. ماشي وبعدين قالت. وبابا اساسا شكله غريب، يعني بابا كان تحسه كده ان هو دجال، كان شكله غريب كده. انت برضك واقف معايا عمال تقول لي برضك انا اصدقك ازاي واعمل ازاي. من اللي انا شفته يا بنتي. هو انت ماشي، ما انا بتتكلمي بقول لك، ما خلاص. هو يمكن يكون حد شبهنا بيجي لكم. هو ما فيش حد غيرك انت. ما كانش حد بيجي بشكل محمد ليه؟ بيجي بشكلك انت بس. ما عشان تبين لك ان انا اللي بعمل ده كله وانا اللي باذي الدنيا وهي تبقى تطلع كويسه. يعني هي اماني اختك كانت صاحبتها البنت دي. فخلت محمد يتعرف على صاحبتها دي وخطبها. وعرفتوا الطاقية منها ازاي بقى؟ وليه الطاقية دايما تقول وديني البحر؟ انا عايز اروح البحر. ليه البحر؟ بقى هي عشان في مكان فيه بحر. هي ساكنة في مكان فيه بحر. ساكنة في مكان فيه بحر. اسكندرية. لا. امال فين بقى؟ ما مش لازم اقول لك فين. السويس. طب في القاهرة؟ مش هقول. ما انت كده مش جاية تساعدني. مش لازم تعرف مكانها، ما انا لو انت عرفت مكانها هتأذيه. طب ما انا مأذي كده كده. يعني انت عايز تتأذى اكتر؟ ما هو انا مأذي كده كده. انت انا كده كده مأذي. انت دلوقتي عايزه ايه؟ عايزه ان احنا نخلي اماني كويسه. طيب وبعدين هيبقى عندنا محمد مش كويس. والمفتاح انت فكرتيني في مفتاح. المفتاح ده كان عندي في الاستوديو، كان محفور له حفره كده ومحطوط. المفتاح ده بتاع ايه بقى؟ ما هو المفتاح ده للمكان اللي انا قلت لك عليه ان في حاجه مدفونه فيه. المفتاح ده للمكان اللي حاجه مدفونه فيه. حاجه اماني ولا حاجه الطاقيه؟ طاقية بس. الطاقيه دي عباره عن ايه؟ عن جن؟ جن ايه بقى ده جن ايه؟ ده ايه النوع ده؟ وليه بيتكلم؟ انا بقول لك انا بجري ورا الشيخ ده كنت اتبهدلت والله. من اصوات لحد بيشد في رجلي. لا يعني اتبهدلنا والله. انا ومحمود اتبهدلنا يعني. انا جاي كده لو عايز حل ما انا عايز حل. لما انا كنت بجري ورا الشيخ ده ليه؟ ما تسألش عن بيتها. مش هقدر اقول لك بيتها فين. مش هقدر.
بس انا والله بقول بص لك انا هسيب خلي الموضوع ده بالك، بقى. بص خلي بالك من امان. ماشي انا مش هرد عليك النهارده، هسيب الموضوع ده للكم. انت مش هتروح المكان يعني؟ لا انا مش هروح كومنتات غير بالكومنتات اللي على الفيديو ده. والله الكومنتات اللي على الفيديو ده يا جماعه قالت ان انتم مصدقين ولاء. انا هروح المكان اللي هي بتقول عليه ان في سحر مدفون لاماني فيه، فعشان كده اماني مأذيه. اما لو كان كلامها مش منطقي، هو كلامها مترتب ومنطقي. يعني لو رتبنا الاحداث هنلاقي هو ده اللي المفروض ده كان حصل. وبعدين هي بتقول انا ما اعرفش اي حاجه، مش متابعه ومش عارفه، ووشها ما بيكدبش، هو ده اللي يجنن. فالقرار قرار الناس اللي بتتفرج. فحضرتك او حضرتك عندكم الفيديوهات موجوده، خشوا بقى اتفرجوا على فيديو وبناء عليه قرروا هل احنا نروح المكان ده ولا ما نروحش. بس وانتوا بتحكموا اعرفوا ان احنا فعلا اتبهدلنا بجد، اتبهدلنا في الموضوع ده قوي، وفي حاجه احنا ملناش ذنب فيها خالص. يعني هو كل ذنبنا ان احنا بنحاول نساعدهم، هو ده ذنبنا. المفتاح اللي مع هلا ده انا قلت له هاته، وقلت له خليه معايا عشان اعرف انا اتصرف. يا ريت يا ريت ما تاخدوش، خليه معاك لطالما اتأذيت. اخليه معايا لما هو ممكن ان هو كمان يتأذي. لا هو بعيد عن بعض. امال انا اللي ملطوط ليه؟ يبقى بقى في حاجه قصداني انا من الاول. ما اكيد يبقى بقى الموضوع بتاع المكالمه والكلام ده كله كله اكيد انت عملت حاجه. عملت ايه في الفيديوهات؟ انا ما عملتش حاجه. كنا بنخش بيوت رعب نشوف اللي فيها، موجود حاجه فيها، موجود مش موجود، بنمشي وبنصور فيديوهات وبننزلها وخلاص. هو ده اللي حاجه لأماني؟ عملت حاجه لأماني. هي مره بس رشيت عليها ميه فيها قرآن. انا اكيد معاك في كده. اكيد بقى هي حطك في دماغك بسبب الموضوع ده. طيب ما هو اللي عليها بقى كده راح. لا ما راحش. ازاي؟ انا شربتها من الميه ورجعت وبقت كويسه. بس ما انا بقول لك هي بتتحكم فيها، انت مش مصدقني. وهي عايزه توصل للمفتاح، فبلاش المفتاح يبقى معاك. طب انا عايز اعرف بيت البنت اللي هي من المغرب دي فين؟ طب برضه هنصمم. ما هو انا عايز احل. ما انت بتقولي طب هتروح تعمل لها ايه؟ هروح اشوف عايزه ايه عشان نخلص. طب ما هي كده مش هتخلص. زي ما رحت بجري ورا الشيخ. ما انا جريت ورا الشيخ ليه؟ ما اكيد عشان امسكه. ماشي، ما هي مش هتديك حاجه يا مفيد، دي هي هتأذيك اكتر. دي مش بعيده كمان تعرف ان انا موجوده هنا. مش عارف، انا بقالي كتير ما شفتهاش بصراحه. وبعدين هي ما جاتش هنا اصلا قبل كده. مش بعيده تعرف ان انا موجوده هنا. اما انت كنت مستخبيه؟ ايه؟ انت كنت مستخبيه؟ انا واخده اخويا بعيد. بعيد عني. طب ومحمد هنعالجه ازاي بقى؟ محمد تعبان قوي. حله ايه بقى؟ بنشوف الحل دي. وعيدها لك تاني، مش بعيدة تعرف المكان هنا وتعرف ان انا موجودة. ما هتعرف المكان، هتولع لنا في الحيطان. ما هي خربانة. هتعرف المكان هيحصل ايه؟ ايه اللي هيحصل هنا؟ ايه اللي في المكان انت شايفه مغري او سمين؟ مفيش حاجة. احنا من اسبوعين بالظبط اتسرقنا على فكرة من هنا، اتسرقت من عندنا هنا كاملة. فهي متقبلة خلقها يعني، فمش عارف ايه اللي ممكن احنا نعمله. اللي جابك هنا يا ولاء؟ بسم الله الرحمن الرحيم.